هيدا المشهد عن شو بيعبر؟ انا وكل الناس شو عاملين؟ انتوا نحن شو عم نعمل؟ عم نطالب بحالنا نعيش بكرامة. انت بتوقف مدري وين تتلج وتحت الشتاء تحمي مركزك، هو قاعد عم يدخن سيجار وعم يضحك، عم يكبوا علينا ضرايب، دمرونا للزباله، وقت اختلفوا مع بعضهم، هلا اتفقوا مع بعضهم عم يكبوا علينا ضرايب، شو حتخبروا بكره ويحكي؟ شو حتخبروهم؟ كنتوا واقفين ضد مين؟ ضد اسرائيل. انا لو كنت محلكم بحط عيوني بالارض، ما بسترجي ادفعهم، لانه هيدا الذل، انتوا عم تتذلوا اول ناس. عيب الشوم عليكم، انا بقول لكم اياها هيك، انا مواطن عيب الشوم عليكم. انا لو محلكم كنت بنقر بايدي على الارض وبترك سلاحي وواقف هون، شو حيقدروا يعملوا؟ حيركضوا مثل الصراصير والجراثيم، لانه انتوا حاميينهم، هن شادين حالهم فيكم. انتوا شو عم تعملوا هون؟ واقفين بوجه الناس، واقفين بوجه اخوتكم، لك يمكن تكون امك وبيك واقفين هون، شو عم تعملوا بحالكم؟ لك ما لازم تضحك، لازم تحكي، عم يذلوك، بكره بنهاجر، هيدا طموحنا، نهاجر لبرا، نبعت ونبعت مصاري لأهلنا، ليقدروا يبقوا هون الانسان. بدكم تضلكم مسؤولين، طموحكم بكره، هاجروا اولادكم لبرا، هيدا طموح الرجالة، هيدا حلمنا.